اجي. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وأشكر الإخوان ديالنا والأخوات اللي قدموا فينا الثقة ديالهم في هذا الجمع العام التأسيسي اللي تطاوين البيضاء. وأشكر السلطات اللي هي قامت بالحضور ديالها معنا. وأشكر حتى مجمع الصناعة التقليدية اللي عطانا المقر فين نديروا الجمع العام التأسيسي لتطاوين البيضاء. وكنشكر جميع الإخوان ديالنا اللي هما وسندونا في هذا الجمع العام. وإن شاء الله يكون التوفيق، إن شاء الله بالتوفيق. كنشكر جميع الإخوان ديالنا والأخوات، وشكرا لكم جزيلا. السلام عليكم، معكم الكاتب العام ديال جمعية تطاوين البيضاء الممول الحفلات. اليوم كان الجمع العام ديال الجمعية والحمد لله كلشي داز بخير وعلى خير. تم الإجماع المصادقة على المكتب. إن شاء الله بحول الله الأهداف ديال الجمعية غتكون أهداف إن شاء الله اجتماعية، رياضية، ثقافية ومهنية. اللي غنركزوا على بزاف ديال الاهداف ان شاء الله بحول الله اللي غتقوم بهم هذه الجمعية، من بينهم بزاف ديال التنظيم والتاطير وضبط هذه الحرفة هذه ان شاء الله بحول الله على صعيد مدينة تطوان، ولما لا نطرق ان شاء الله مستقبلا من مناطق اخرى ان شاء الله. وبالنسبة ان شاء الله بحول الله دعوه من هذا المنبر اعضاء اخرين اللي ما قدروش يحضروا ان شاء الله بحول الله كنرحبوا بهم. احنا ان شاء الله بحول الله بالعكس بغينا ننجحوا وننجحوا كاملين ان شاء الله بحول الله، وباقي الدعوة مفتوحة للمخالطين جداد ان شاء الله بحول الله بغاو يضافوا معنا، وان شاء الله بحول الله وبالتوفيق. نطلبوا الله يا رب ان شاء الله بحول نجاح هذه الجمعية، وغادي ننجحوا ان شاء الله بحول الله ولما لا، وبالتوفيق ديال الاعضاء ديالها والمنخرطين ان شاء الله.